طبعا من بارحه لليوم. خوش الحبايب، جوج شلون عايفتها وحدها ومسافره على سونه؟ ما يعرف سونه المساعده. ادري وين اوديها؟ انت دمن بي انا كل مشاعر واحاسيس، ما احب انه شو اسمه اثقل على احد. يعني مو اي واحد يتحمل، يعني يقدر يستحمل انه شخص غريب يجي يقعد يمه. بس ترى يعني المحتاج للعامله يقدر يتحمل، شو يسوي؟ بس اللي هاي يقول لك انا وين اوديها بالبيوت؟ خليها ببيتي معززه مكرمة ملكه زمانها. خوش، هذا اسوي صنفره للدجاج حتى هاي كلها تروح بطبقه ويصير لوز. خوش، بيت وحدها، انا بس غرفتي اقفلها صراحه، يعني اقفلها واطلع. بيت وحدها، تدرين اباوع عليها بالكاميرا الساعة 5 العصر تقعد من النوم، تدرين لو لا؟ 5 العصر تقعد من النوم وقاعدة على كيفها تشرب القهوة. خوش، وذيك الراحة المرتاحتها هي أصلا تخلص من عندنا. خوش، واكو حبايب شي يقولون جوجو هاي ما تاكل لين انت ما ماخذتها وياك، وهيك تسوي. هي غير تكيف، هي غير من اقولها انا راح اسافر وتريد تبوسني، تقول لك انا اكنك بالموبايل، انام براحتي، اقعد براحتي، خوش اسوي الاكل اللي احبه. والله ايش تحكين انت؟ بس انا على الوهج يخلوني وحدي بالبيت. شايت لي يخلوني وحدي بالبيت. خوش، وانا بكيف ايش وقت ما اقعد، ايش وقت ما هاي. اريد اسوي اليوم، اريد اتغدى جبن عاجبني، اريد فش فايدتي لها قاعدة وحدها ملكه زمانها اسبوعين؟ وثاني شغله، انا قلت لك ما عندي عندي بالبيت، هو بس غرفتي وقافلتها، هاي الصاله، الهاي المطبخ، يعني ما عندي شيء. وثاني شيء عندنا تدرن بلي وعندنا فستق البغبغاء، ومنو هاي يعطيهن اكل، يعطيهن شو، ما اوزعهم بالبيوت. فهنا وزرع عندي، هي هنا تعطيهم اكل، تاكل، هاي خليها على راحتها تكيف. اصلا من اجي الضوج اذا جيت، ولو انا كش ما مسويت لها قدام عينك، ايش قد سوت بيا دقايق ومستحمله. خوش، انا اهم شيء يعني حتى تريزة كنت اعوفها واحد، اهم شيء انا اراضي الله بيهن، لا اعيط لا اعاقب، شنو هم بشر، بس غير انا محتاجتهم، يعني حاجة. مو بس انا مو على التنظيف، شنو التنظيف؟ عشان صدق شنو شلون غسالتي هي تغسل الهدوم وتنشفها وبالكنتور، يعني غسالة ونشافه، غسالة صحون عندي، هذا اللي يكنس ويمسح شو اسمه عندي. فاني مو على مود شي، قلت لك اني شغل مرات اتاخر يعني عن البيت، وذولا ما معلمتهم وحدهم يبقون، وهو خاف يلعب له بالكهرباء، خاف يصير شي لا سامح الله، ما يعرفون يصرفون، ما عندي احد. فمن هذا الباب، فيعني اني ترى اغلب اللي يجيبون مساعدات اكو يعني اكثريتهم مجبورين، لو عندهم مريض، لو مثلا هي الصبح دكتورة وبالليل عياده، يعني حاجة هم الاختراع. بس والله شوف شلون سويته، تقشير وسنفره للدجاج، الا لوز لوز يا لوز.